السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم مصطفى. طبعا اليوم راح نلعب Clash of Clans. راح افتح قريتي اللي ما شايفها قبل 5 اشهر، 5 اشهر بالضبط، ما اعرف عنها اي شيء وما فاتحها، هاملها اللعبة. فاليوم خل افتحها واشوف شنو المفاجأة، شنو الصدمة اللي تنتظرني. جوز مضروبة ban القرية، الله اعلم. فد شوية راح نفتح القرية، واذا تحبون انزل، يعني اذا عندي متابعين بالقناة يلعبون Clash of Clans ويحبون هاي اللعبة، يحبون انزل عليها، دوس like، خل يعني يشوفوني لايكاتكم. اذا وصل هذا الفيديو اكثر من 10,000 like راح ارجع ل Clash of Clans مثل قبل، واذا ما وصل يعني عادي، فهمت شعوركم انه ما تريدون انزل Clash of Clans. ف yep، خليكم ويا المقطع ونشوف الصدمة. يا الله، نفتح القرية بعد 5 أشهر بالضبط، يعني 5 أشهر ما فاتح اللعبة نهائيا. هسه خلينا نفتح، شوف حتى تنزيل المحتوى، يعني نازل تحديث واني ما محدثها، صار تقريبا، مو تقريبا، بالضبط 5 أشهر. عند الصوت شوية، خلينا نشوف شنو المفاجأة. هل يعني انضربت ban القرية؟ لأن مثل ما تعرفون قبل فترة مجموعة من القريات كلش كبيرة انضربت ban، يعني شكوا بيهم. وناقص 20 كأس فقط، والله قليل، انا توقعت فد 276 هيك، فما ادري. خل نستكشف القرية، نقول يا الله. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. اوه والله زين زين، انا قلت ممسوحة، والله قلت ممسوحة يا شباب. بس شوفوا يا ال Inferno مخلص ال Dark Elixir مالته، مخلص نهائيا. شوفوا يعني، وال X-Bow هم كذلك فارغ. شوف يعني والله قرية مهجورة. شوف الاشجار ايش قد، صندوق جواهر طالع لي. شوف شوف الاشجار هاي من هنا طالع لي تحديث. شنو هاي؟ راكب الخنزير. ها هذا الفيديو ابو 360 درجة. المتجر ايش عندنا؟ هاي شنو؟ عرض خاص بدولار 99 سنت ينطينا كومة ذهب. والله فد شي ضحك يعني شباب. شوفوا المخازن، كل مخزن يطلع لي كومة، كومة ذهب، كومة اكسير. ف والله شيء حلو يعني، صار هواي، او شيء مو حلو هو، لان انا تارك القرية وهاملها، ما ادري ليش كرهتها اللعبة. بس هسه شوية رجع حماسي القديم، رجع الواهس يعني من جديد، رجعت العبها، مو رجعت العبها، يعني قررت العبها. يعني اذا شفت تشجيع من يمكم راح استمر بيها، انزل عليه. هاي شنو هاي؟ هاي شنو؟ قرع العسل المخيف. والله راح اعوفها، ما اشيلها للذكرى، لان عندي اشياء شوي للذكرى. مثلا هاي الشجره، اللي عنده خل عندكم هاي الشجره يعني لو لا، شجره الكريسماس مال العام او اول العام، وان شاء الله السنه هم. يعني هذين اشياء ثمينه، او مو ثمينه، نادره للذكرى، انا احتفظ بهن يعني. و yep، خل نصنع جيش، لان والله مشتاق للهجمه. شوف الملك مالتي عايفه level 16 والملكة level 19. خل نهجم جيش، نهجم جيش، نصنع جيش. جواهر عندي 1000، ما ادري منين اجتني طبعا، وما شاحن هاي القرية، ما شاحن عليها ولا ربع دينار. هاي شوفوها، level 130 تقريبا، ما صارف عليها ولا فلس، يعني تخيلوا. فهسه نجي خل نصنع جيش بجواهر، عندي 1000 جوهرة، خل اصنع. وشنو هاي؟ والله تغيرت الجنود، تغير كل شيء. اصنع اثنين هذا golem واصنع الباقي بيهم bowler. هاي تشكيلتي قبل كنت استخدمها قبل، هسه يمكن ما تشتغل، ما ادري، خل اشوف هسه بعدها تشتغل يعني لو لا. والباقي archer يمكن او مفجر، ما يصير archer، هم ما يصير. العناصر السحرية، ثلاثة غضب واثنين hail spell. هسه قبضت مو نقدر نصنع زلزال او هيك شيء. والله ما ادري، المفروض نسيت، والله لازم اصنع زلزال. خل ما يصير امسح، اتذكر كان اكو مسح من هنا، ليش ما يصير؟ والله عجيب عجيب يا شباب. Okay، خلينا نشوف. اي منا اتذكر العناصر السحرية، كان اي تعديل الجيش، نحذف السم، حلو، ونحذف هاي وحدة. Okay، هسه صار عندنا مجال، 9، 10، 11، بعد وحدة، ما ادري. خل اصنع زلزال، زلزال على السريع، واحد، اثنين، ثلاثة، ويصير الرابع؟ لا، الرابع ما يصير، لازم امسح بعد وحدة. قبل كنا نطلب من الدعم، بس هسه ما يصير. خل احذف وحدة hail spell واصنع زلزال وسم. وين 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 الزلزال؟ زلزال زلزال. شو السالفة؟ والله ما متعود شباب، ما متعود. واحد زلزال وواحد سم. okay، هسه قبط الجيش، يمكن قبط الجيش. اي، كل شيء تمام. ملك، ملكة، spell اتنا وهاي. خلينا نقول يا الله ونهجم يا شباب. يعني والله القرية هاملها هاملها بشكل، فانتم اذا شجعتوني يعني استمر نزل بعد مقاطع كلاش، ارجع للنشاط القديم. فهسه خل نهجم نشوف لنا قرية. ما ادري هل الصوت عالي او اعتقد مناسب الصوت. okay، طلعت لنا، اوه والله حلوه، قرية حلوه. الموارد شو رجعت الموارد القديمه، 385، 367، وقرية تطويراتها مال town 9. هستوى طاب الولد، فخل نجي يا الله، خل نجي نطب له. اعتقد منا انا هاي الجهة مناسبه. نبدا زلزال، 1، 2، 3، 4، يلا يلا يلا. okay، تفلش. خل انزل golem منا و golem منا والباقي bowler ات. شوف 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 شلون، شوف شلون، شوف. هلا بال bowler، هلا هلا، وملك وملكة طبعا. وخلينا ننتظر inferno. لا لا، ما عنده inferno. ان شاء الله امسح هاي القرية 100% ان شاء الله. فاني صار هواي مهاجم، ان شاء الله اليوم هو عنده. انزل غضب هنا وخلينا نشوف بعد شو يسوي. والله شطحوا ال bowler، كلهم شطحوا، هذول راحوا للملك. ما ادري شنو السالفه. انزل heal spell هنا. الملك مات، ما شغلت الخاصية مالته مع الاسف. ان شاء الله افوز، على الاقل اخذ نجمه، ردت اقول تاج، متعود على كلاش رويال. okay، خل انزل هنا هم تعويذه غضب. okay، 49. okay، والله نجمه، اول نجمه، هاي ثاني نجمه. حلو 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 يا شباب، وموارد هم لا بأس بيها، والملكة بعدها عايشة، أهم شيء، والخاصية بعدها ما مشتغلة، بس ال bowler ات خلصن. okay، اشغل الخاصية هسه مال الملكة، وقت مناسب، ونشوف بعد ايش راح يصير. ما راح اعوفهم لحد ما يموتون كلهم، بس ال golem اذا يعني بقى بس ال golem الغي الهجمة لان ما بيهم فايده، يستهدفون بس الدفاعات. مثل ما تشوفون ال golem عندي max، كل شيء max ما عدا الجنود الجدد، لان تحديث صار ومليت من اللعبه. بس هسه والله رجع رجع. بقت عندنا تعويذه سم، خلينا نقتل بيها. ايش خباثه خباثه، يا يا يا. تموت لو لا؟ الملكة تموت؟ لا لا، ما اعتقد تموت، بس خلينا ننتظرها. لا، طلعت من الدائره، والله شردت شردت الملكة يا شباب. هنا أنا بقى golem صغيروني زعطوط، كض التيسلا المخفيه، نهتها على طول. و okay، خلصت الهجمة وربحنا 295 ذهب و290 اكسير و1998 dark. طبعا اني لو هاجم يعني قبل كان دخلت الدوري الماستر، او لا والله نازل للكريستال، حرامات. كان هم انطاني موارد بعد، بس انا هامل هاللعبه. خلينا نشوف والله الهجمات. شوف، اوه، شوف هذا ايش قد ماخذ، 300، 300 ب 500، 300 ب 100، 300 4. اوه والله عوافي، ها تستاهلون تستاهلون، حلال عليكم. 44 miner. خلينا نشوف هجمة ال miner. والله ما شايف ال miner بس بكلاش رويال، ما شايفه بكلاش اوف كلانس. فهسه خلينا نشوف شلون يهجم. هاي قريتي الجميلة، خلينا نشوف شلون يهجم بال miner. okay، نزل منه. زين، هو يدخل جوا السياج، ليش نزلته هنا؟ ايش بيه هذا؟ ها، مو عندي المناجم مفولة، قال خل اهجم عليهم من هنا، فحصل هواي الظاهر. خلنا اسرعها شوية. شوف هاي هم من هنا شوية خمط ذهب وكسير، ومنها متأكد هم راح ينزل. وين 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 وين؟ اي، مثل ما قلت لكم والله حصل هواي بهاي الهجمة. واعتقد قبل فترة صارت ثغرة مال تضاعف الجنود بسرعة، يطلعون ببلاش، ما اعرف شلون، والله ما ادري شنو السالفة. المهم خلصت هجمة هذا الخصم ضدي، هو عوافي عليك الموارد، 400 ب 400، هاي تستاهل، والله تستاهل. انا هامل هاللعبة واستاهل هاي الموارد اللي تروح. ونصلحهن ذني لو لا؟ والله ما ادري شباب، خل اصلحهن. هاي شو فايد منهن؟ خل اصلحهن. طبعا شباب، اذا هذا الفيديو يعني وصل لايكات هواي، وصل فد 15,000 like، راح اطلع المخازن كلهن برا. مو قرية هاي مسوي لها تعديل، كل الموارد برا، يعني تدخل من هنا تاخذ شو تريد موارد، والدفاعات على صفحة بعيد الدفاعات. اذا وصل لايكات هواي هذا المقطع، راح اهمل القرية هم، فتشوف كم اجمعها. طبعا موارد تسويهن full، واشوف كم عدد الموارد اللي سرقوها. فلهنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. اذا تحبون Clash of Clans كتبوا لي بالتعليقات، واذا ما تريدوني انزلها هم كتبوا لي بالتعليقات، على مود يعني هي القناة قناتكم، الشيء ما تحبوه ما انزله، الشيء اللي تريدوه انا انزله. فا okay شباب، لهنا البالون ايش طلع؟ ما صانع بالون. لهنا وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسانا ب like واشترك بالقناة اذا ما مشترك، و yep مع السلامه.